بونجور يا بطل. يا اخي قلت لك خبط بالطريقه اللي احنا متفقين عليها. بنسى بعدين انا ماليش في شغل المطاردات والجو بتاعكوا ده. ومتهري راحت ايامها. وانا مالي انا بكسوسه زي دي؟ مالك غضبت كده ليه؟ انا بهزر معاك. ما تقوم تعمل لنا اتنين شاي، انا دماغي هتتفرتك من الصداع. قوم اعملهم لروحك. هو ده واجب الضيافه؟ بعدين ما تشغل غنوه ولا حاجه بدل الوش اللي عاملين يسمعوا ده. الممشله بمصراديم وההשקעות הכספיות בטיפוח הדרגה דיו חשתק ישראל מחנות אימון ובתנאים לשחקנים שמקבלים גם בונוסים לתרוחה יותר משמעות ממשלה ומשרדים וההשקעות הכספיות בטיפוח הנבחרת. אתה מסתני חד? ובתנאים לשחקנים שמקבלים. לא, וחד מהם כמן? اهلا بالابطال. إبرام ناتسون داسا صفوت صديق الروح بالروح. أخبار التصوير الفوتوغرافي إيه؟ تمام. دي أماكن مطلوب منك تصوروها، وعلى قد ما الصور هتكون واضحة على قد ما المكافأة هتكون أكبر. وبعدين أنا جايز أكلم جون في باريس عشان تروح تاخد كورس تصوير هناك. ما على كده أحلامنا هتتحقق. كل أحلامكم هتتحقق، بس تسمعوا الكلام. بس احنا كده محتاجين فلوس عشان الشغل. انا عارف كل اللي انتم محتاجينه، ما تطلبوش. ده سيقصد. انا عارف هو يقصد ايه. دول 400 جنيه تجيبوا بيهم اللازم لحد ما تجيلكم معلومات. ودي موجات هتشتغلوا عليها. اتفضلوا. هي وصلت للتجسس كمان؟ تجسس ايه اللي بتتكلم عنه؟ امال ايه اللي انا سمعته ده؟ وايه الفلوس دي كلها؟ دي سياسه يا صفوت، سياسه. ده الجيل اللي هيشيل مسؤوليه اسرائيل بعد كده. انا بقيت خايف منك وعليك. اللي بيوهب نفسه القضية كبيره ما بيبقاش عنده حدود.